السلام البنات والعيالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير، مرتاحين ومهنيين، وتكونوا بصحيحة جيدة ان شاء الله. والله ينجيكم من هذا الرواح هذا اللي ولا تبارك الله دغيا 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 كيشد فيك وكيدير لك حاله نيت، كيجي هذا الرواح ولا كيجي صعيب. والله الا راني مروحة وكنهضر غير مني فيه مسدودة نيت، كنتسنى الحال يفوتني باش نسجل الصوت الفيديو، ولكن شت راسي نيت باقي الحال هو هو، قلت اللهم نسجل لكم. المهم صوتي راه هو حالته، ولكن ماشي مشكل. جيت لكم عاوتاني فيديو ديال الصبيعات بحال اللي درت لكم المرة اللي فاتت، ولكن بزواقه اخرى. المهم كما درت لكم المرة اللي فاتت، عرفتي راني في ما عرفتش كيفاش نهضر. كتحتاجوا السكوتش ديال درهم، وكتحتاجوا شي موس ماضي، وكتحتاجوا شي مسطرة وشي حاجة علاش تحطوا. كما راه الفيديو راه شارح راسو كلشي، راه الا تبعتي الفيديو من الاول حتى الاخر راه غادي تفهمي المراحل كلهم، راه ساهلين. وغادي المرة الجاية ان شاء الله غادي نشوف لكم شي طريقه اخرى احسن من هذه ديال هاد الصينية هذه. غنشوف لكم شي طريقه اخرى اللي تجيكم سهلة. هذه تجي شوية معنكشه، شوية صعيبة. المهم المرة الجاية كنوعدكم غنعطيكم واحد الطريقة تكون سهلة على هذه ديال التقطاع ويجيكم داكشي زوين. انا جربت لقيت انني نبحث ونشوف لكم شي طريقه احسن من هذه. ان شاء الله المرة الجاية غنجيب لكم شي طريقه جديدة ديال التقطاع تكون احسن من هذه، بلا ما تحتاجوا هاد الصينية وهاد الشيء. نشوف لكم شي طريقه اخرى. المهم كديروا نفس المراحل، كتشدوا سكوتش وكديروه على الصينية وكتقطعوا، راه كلشي باين وكلشي واضح بلا ما تحتاجي كاع نبقى نهضر بزاف ونشرح لك بزاف، كلشي باين. المهم هاد الطريقة هادي راه سهلة بعدا، زعما كتغنيك انك تعيطي لشي وحده تصاوب لك، راه تقدري تصاوبي لراسك. المهم تقلب ليا التصوير في هاد اللقطة هادي، ولكن المهم ماشي مشكل، قبلوا عليه، حيت شي مرات كيتقلب لك التصوير ما كتحسيش به حتى تتلقاي حتى تبغي ديري المونتاج كتلقاي راسك راه كاين مشكل في التصوير، ولكن ماشي مشكل، راه كلشي واضح. واخا تقلب التصوير جا بالطول راه واضح. صافي كتختاروا الزواقه اللي بغيتو. انا كنعطيكم نموذج، ولا كان عندكم عاوتاني نتوما شي زواق اخرى ديروها، انا كنعطيكم الاختيار. تندير لكم هاد الموديل، وباقي غندير لكم موديلات اخرين المرة الجاية. زعما الفيديوهات الاخرين غندير لكم موديلات اخرين ديال هاد الصبيعات هادو اللي كيجيو زوينين وكيجيو واعرين وراقيين وخفافين وبالزربه تصاوبيهم، وكيجيو زوينين مع الضفار. الا كنتي، راه قلتها لكم في الفيديو اللي فات، الا كنتي زعما من المحبات ديال الضفار، راه كيجي هاد الموديل مع الضفار كيجي واعر وكيجي راقي، و surtout البنات اللي عندهم يدياتهم شوية طوال كيجي حسن. انا يديا شوية قصورين شوية صغار، اما البنات اللي يديهم طوال مع الضفران وديري هاد الصبيعات كيجيو واعرين والله العظيم. جربوهم وردوا عليا. المهم راكم دابا كتشوفوا في، المهم اختاريت لكم هذا الشكل اللي simple، والمرة الجاية غادي ندير لكم موديلات اخرين. عرفتي راني كنهضر لكم من نيفي، غير قبلوا عليا وصافي. المهم راه الفيديو شارح راسو صافي. من بعد ما كتكملي الزواقه اللي بغيتي، تقدري ديري هادي، تقدري ديري شكل اخر، وديري هاد اليد حتى تنشف وديري اليد الاخرى صافي. ايوا وما تنساوش تبداو الفيديو، تتفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تبقاوش تزيدوا الفيديو باش تفهموا كلشي وتطبقوه من الاول حتى الاخر. ونتمنى اللي جربات هاد الطريقة هادي اولا les vidéos الاخرين اللي درت لكم بالسكوتش تكتبها ليا في les commentaires وتقول لي النتيجة كيفاش، واش صدقت ليها ولا لا. اللي جربتها تكتب ليا باش نشوف واش راكم كتطبقوا ولا غير كتفرجوا. وهادوك اللي كيهزوا les vidéos ديالي وكيلوحوهم في، راه نسيت ما قلتها في الفيديو اللي فات، كيهزوا les vidéos ديالي وكيلوحوهم في الفيسبوك، راه حشومه عليكم. اللي عنده شي فيديو يخدم عليه ويلوحو، ما تبقاش تهزوا ليا les vidéos ديالي. انا راه عاد المرة اللي فاتت اللي لحت في الفيسبوك، اما راه واحد ال page ولا ما كثار، ماشي غير وحده، كيهزوا ليا les vidéos ديالي من اليوتيوب وكيلوحوهم في الفيسبوك. ما خصكمش ديروا هكا، خصكم ديروا المحتوى ديالكم و les vidéos ديالكم، ما تبقاوش تهزوا les vidéos اللي ماشي ديالكم. هادشي اللي كاين. بقاو تخدموا على راسكم وديروا les vidéos ديالكم، ما تبقاوش تهزوا الفيديوهات ديال الناس وتمشيو نتوما تخدموا بهم وتلوحوهم عندكم كانكم نتوما اللي مصورينهم. وهادوك اللي هازين les vidéos ديالي راه عارفين راسهم وما باقيش يهزوا ليا les vidéos ديالي، الله يرحم الوالدين. كل واحد يخدم على راسو ويدير المحتوى ديالو، وعلاش ما قدر يدير داكشي اللي كيعرف، اش بنادم يمشي لشي حاجة اللي ماشي ديالو. المهم كما كتشوفوا راه ال pommade ديال الارواح هي ديك اللي مولفه كندير لكم، راها هي اللي طبقت بها. واللي ما عندوش يدير الحنه، ديال الحنة العاديه، راه حتى هي كتقضي الغرض. المهم اللي توفرات عنده هادي يديرها، اللي ما توفراتش يدير الاخرى. صافي، كديروا بحال هكا كيما ديما. اللي ما بغاش يدير، ما بغيتيش تطليها هكا كي بيدك بصباعك، ديري بديك الشيته ديال الصباغه، ديال شيته الصباغه، ديال الصباغه المائيه، ديك الشيته الصغيره، اولا ديري بال coton-tige ديال الودين، راه حتى هو كتقدري تسرحي بيه ديك الحنة بلا ما تطلي يديك. انا ما عندي مشكل حيت غير فيديو، ما عندي مشكل، كنتحكم بيدي اكثر. اما انت الا بغيتي تحني يدك، بلا ما ديري بصباعك، ديري بالشيته اولا ب coton-tige، راه غادي يقضي لك الغرض. صافي، من بعد ما كتنشي عليها مزيان، بغيتي تخليها تتنشف على خاطرها هي هذيك، ما بغيتيش تخليها تتنشف، نشي عليها بشي نشاشه هكاك تتنشف، راه ما كتشدش معاك الوقت بزاف. صافي وحيديها. صافي، وكنحيد بداك النتاف ديال الحجبان، كيساعد ديك صح، حيت دوك الخيوط رقاق وانا ما عنديش الضفران كيجيني صعيب. المهم هاد النتاف راه كيعاونك باش تحيدي به. وصافي، وهذا هو الشكل النهائي. الصراحة جا زوين، وكل مرة غادي نعطيكم شكل، كل مرة غادي ندير لكم موديل ديال الصبعان، حيت هاد الصبيعات هادو كيجيو زوينين وراقيين وخفافين، شي حاجة راقية زوينه، ماشي chargée. انا كندير لكم حاجة اللي chargée، شي حاجة اللي عامرة بزاف وشي حاجة اللي خفيفه. المهم اللي بغى شي حاجة يديرها، كل واحد شنو كيعجبو. كاين اللي كيعجبو الخفيف، كاين اللي كيعجبو اللي عامر، كاين اللي كيعجبو غير شوية كيك هنايا وشوية كيك هنا، كل واحد كيعجبو. المهم انا كندير لكم جميع الموديلات وانتم اختاروا منهم اللي بغيتو. اللي كيبغي الحاجة الخفيفة ها هي، اللي كيبغي الحاجة اللي عامرة ها هي. المهم انا راه كندير لكم غير الفوق ديال اليد بلا ما كان نتوما كتشوفوا لداخل ما درتش فيه، ولكن نتيا راه كديري نفس الموديل في الداخل وفي برا، فهمتوا؟ المهم هذا هو الشكل النهائي، جا زوين، جا واعر. المهم نتوما عطيوني ارائكم في les commentaires وسمحوا لي. المهم نيفي راه حالته مسدود. المهم هو الشكل النهائي، كنتمنى يعجبكم. يلا تهلاو ليا فراسكم، الى فيديو قادم، بسلامه عليكم، bye bye.